السلام عليكم اخوان، شلونكم؟ شلون الصحة؟ ان شاء الله تكونون بخير. ان شاء الله راح نبلش بالجزء الثاني اللي هو الكف. تمام، الاسمه والسي او بي دي ان شاء الله راح ننزلهن بوستات ان شاء الله، لو باكر لو عقبه ينزلن كلهن كاملات. اوكي. بالنسبه لي الكف، طبعا الحكي اللي ينحكي بالملزمه صح هواي، وانا تقصدت انه اسوي الملزمه طويله. ليش؟ لانه انت اليوم اكو شغلات، يعني انا جاي اشوف بقية القنوات اللي فاتحين كورسات انه الملازم مالتهم مختصرة. يعني انت من تجي اليوم صح انت قاري الاسمه والسي او بي دي بالسريرية، قاريها بغير مصدر كذا، بس هذيك كانت ما مختصرة. هذيك كان يعني كل الشغلات الموجودة بيها، من اعراض سريرية، من اسباب، من علاج كذا. تمام، فانا تقصدت انه اخلي كل المعلومات هنا. ليش؟ على مود انت من تحتاج ترجع لها، مو انطيك معلومه ما ناقصه. تمام، فنبلش. اول شيء انا عندي الكف. الكف هو شنو الكف؟ بالبدايه اريد اعرف انه الكف شنو هي، شلون راح تصير، وليش، وش وقت. تمام، واذا عرفت شلون راح اقدر اعالجها. بالبدايه اختصر لكم الكف. الكف هو عباره، هذا الكف هو عباره عن ريبروتكتيف ريفلكس. اوكي، اكشن. بمعنى انه اكو فد وجدوا انه اكو فد مجموعه معينه من الريسبترات يسمونها بالكف ريسبترز. هاي الكف ريسبترز من نوع السنسوري ريسبترز، الحسيه. تمام، وين موجوده؟ توجد يعني بهواي مناطق بالحنجره والقصبات الهوائيه والرئتين. اوكي، زين. شلون راح ترسل اشارات عصبيه؟ يعني شلون المريض راح يقوم يقح. اوكي، هذه الريسبترات راح تتحفز، تمام، لسبب ما. اوكي، فراح تروح تنشر، يعني العفو، ترسل اشارات عصبيه عن طريق العصب العاشر، او يسمونه عندك الفاجس نيرف، الى الدماغ. بالتحديد يسمونها بالكف سنتر، منطقه النخاع، المدله بالدماغ. تمام، يعني اذا رسلت هاي الاشارات العصبيه، بالنتيجه انه الدماغ راح يرسل استجابه سريعه، ريفلكس موتور ريسبونس. اوكي، فمختصر هذا الكلام هنا تلقونه انه هي عباره عن defensive mechanism of respiratory systems to irritate، يعني سرعه تهيج، وبالتالي المريض يقوم يقح. اوكي، زين. هذا هسه عرفت شنو الكف. اوكي، اكو طريقتين، او اكو انا اذا جيت اريد اعرف شنو سبب القحه، يعني مرات السبب اني اعالجه احسن من الاعراض اللي موجوده. شوف شو يقول لك هنا. يعني كلش مهم انه انت تعالج السبب، يلا تعالج الاعراض. اوكي، يعني مرات نفضل شيء على شيء. زين، بالتالي اني على مود يعني شلون نقول، اعالج الاسباب، اسال عن مده يعني اسال عن مده السعال، ايش قد صار له. شوف هسه هنا مده السعال مالته او الطبيعه مال السعال. تمام، جافه يعني رطبه، اوكي، يعني بها بلغم. تمام، مده العلاج اذا كان عندي هنا، اذا كان السعال مستمر لاقل من 3 اسابيع، يعني نقول مثلا اسبوعين، تمام، هذا يسمونه بالاكيوت كف. يعني هذا صاير وين؟ السبب مالته يكون عندي هنا upper respiratory tract infection. واذا كان اكثر من، يعني اذا كان مستمر persistent من 3 الى 8 اسابيع، نسميه بالسب اكيوت كف. يعني يكون سببه انه غير معروف، او يكون بين الاول والثاني، يعني بين الاكيوت والسب اكيوت. لو كان او اذا استمر اكثر من 8 اسابيع نصنفه انه هو عباره عن كرونيك. تمام، كرونيك. هاي 1، هذا 2، هذا 3، يسمونه بالكرونيك كف. وممكن السبب مالته يكون عن طريق، يعني السبب مالته ممكن يكون اسمه، سي او بي دي، ادويه الضغط اللي هو انجيوتنسين كفرنج انزيم انهبيتر، هذا النوع. اوكي، او حاله يسمونها بالنيسل درايب بوست. اوكي، يعني المريض يقول لك انه اني احس اكو سائل جاي ينزل من حلقي وبلعومي. تمام، ومثل ما قلنا هاي كلش مهمه، القحه المستمره جايتنا عن طريق هاي الادويه، العفو، عن طريق السي او بي دي. طبيعه السؤال شنو هنا؟ اما اكو جاف او بلغم، اما جافه يعني يابسه، يعني ماكو بلغم،
وهاي يعني غالبا ما يصير عندي فيروس. انا نزلت لكم بوست موجود بالقناه، اذا كان لونها احمر، اذا كان لونها اخضر، اذا كان لونها ابيض كلير كذا. اوكي، شنو السبب؟ فاذا كان عندي يعني ماكو بلغم، احيانا السبب يكون فيروس فايرال عادي، يعني اسبوع ويروح. اوكي، لكن هو راح يسبب وين؟ اكو فد دمج راح يصير عندي هنا، وايروتنت تهيج صاير بالمرات الهوائيه. اوكي زين. اذا كان السبب فيروس يعني فايرال، يعني عادي، يعني هو ما نصرف اي انتي بايوتيك. لكن هنا بالعراق احنا يصرفون هواي انتي بايوتيك، وهو المفروض انت ما تنطي بس شغلات بسيطه على مود على مود الفايرال. اوكي، يعني هو اسبوع ويروح. لكن اذا بقت الحاله ما تحسنت، انا ممكن انه اسوي فحوصات واكتشف شنو الحاله. هنا هنا الادويه اللي استخدمها بحاله انه اريد اخفف من السعال الجاف، هي عندي الانتي تيسيف اللي هو الكاف سبريسنت. هاي واحده. هسه هذا النوع الاول خلصنا. النوع الثاني يعني هي رطبه، يعني اكو بلغم، تمام، بها بلغم. وهنا السبب اما اكو انفكشن، او اكو اليرجي، او تدخين اللي هو النيكوتين مال السجاير، اللي القحه مالته او البلغم يكون لونه اسود. هاي الشغلات كلها تسبب لي اوفر سكريشن اوف سبتم. بالتالي هذا الاوفر سكريشن اوف سبتم اللي هو البلغم راح يسبب لي يساهم بحدوث الكف. تمام. اذا كان لون البلغم ابيض او كلير يعني بدون لون، فغالبا هو عباره عن انفكشن، اكو هنا انفكشن او اليرجي. تمام. اذا كان لون البلغم ملون، لونه اخضر، لونه احمر، تمام، فممكن يدل على وجود اصابه، يعني اكو فد انفكشن. العفو، الاولى البلغم هذا اذا كان اكو بلغم لونه كلير، يعني هنا ماكو انفكشن. تنتبه لي، هاي كلش مهمه. ماكو انفكشن، اذا كان كلير يعني ماكو انفكشن، اكو بس اليرجي حساسيه، وانطي يعني هاي الادويه. لو كان البلغم ملون يعني اكو انفكشن. اوكي، خلصنا من الجافه والرطبه وعرفنا شنو هو. اوكي، خلي ببالك شغله، مو يعني كل بلغم يعني قحه رطبه تحتاج انتي بايوتيك. تمام. ليش؟ لانه احنا مثل ما قلنا ذكرنا انه الاسمه والسي او بي دي من ضمن الاسباب، يعني بمعناته انه المريض اذا كان عنده اكيوت برونكايتس، هاي سببها شنو؟ اصابات فايرال يعني، فتحتاج الى انه نشخص الحاله، كلش مهمه. تمام. زين. الادويه اللي موجوده اللي انطيها شنو هي؟ احتاج انطي مثلا ادويه تذوب للبلغم، او ادويه تخفف لي من السعال، يعني من القحه اللي يعني الرطبه البلغم. تمام. يعني عندي هنا ميكولايتكس عند اكسبكتورنت. تمام. هذا الميكانيزم اوف فاكشن عليكم. تمام. يعني شلون يصير عندي هنا ستيميوليشن ويصير عندي كف عاديه. يعني ايش وقت اسوي ريفيرال؟ ايش وقت اسوي ريفيرال؟ اذا الكف يعني باقي اكثر من 2 الى 3 اسابيع بدون تحسن ملحوظ، يعني انا انطيت دواء مثلا، او مثلا ما انطيت دواء، لكن هاي القحه استمرت 3 اسابيع 4، الامور ساءت، يعني صارت يعني المريض صار يخربط. تمام. اني هنا يعني من 2 الى 3 اسابيع يلا اسوي له ريفيرال. المرضى الكبار بالعمر اللي عندهم سعال قوي ويتألمون، تمام، هاي وحده. مرضى السكر والمرضى القلبيه. تمام. تشيست بين اللي عندهم الم بصدرهم. تمام. يتاكد بالفحوصات مال اللي يعني الاكس راي، يعني يسوي فحوصات اشعه سينيه وهاي سوالف للقلب. يسوي ايكو، يسوي الاي سي جي. تمام، على مود نتاكد جهد وكذا. تمام، على مود نتاكد من سلامه الهارت. ضعف بالتنفس اللي هو جاي عن طريق السعال المتكرر من السي او بي دي، الصفير اثناء النوم اللي خصوصا اذا كان المريض عنده اسمه وكذا. السعال الديكي. زين. السعال الديكي اللي هو الوبين كف اور كورب، اللي هو السعال الديكي المشهور عند الاطفال الرضع، وسببه هو شنو؟ هنا عباره عن بكتيريا يسمونها البور ديتل بيرتس. تمام. هاي سببها هاي البكتيريا
تقدرون تبحثون على هاي البكتيريا وتشوفون شنو السبب. اوكي. اذا كان عندي المريض بالليل يقح اكثر، يعني تتكرر عنده يعني القحه خصوصا بالليل، يعني يصير عندي تكرار بيها، ممكن يصير عندي هنا هاي القحه المتكرره ممكن يكون سببها البرونكايتس او اسمه. تمام. زين. الادفيرس افكت اوف فراكشن يعني مال الادويه اللي هي تسبب قحه يعني مستمره او قحه جافه، هاي الادويه اللي هو انجيوتنسين كفرنج انزيم انهبيتور. تمام. هاي وحده. واكو اخر شيء كلش مهم اللي هو المريض اذا اعطيته دواء و فشلت بمعالجته، يعني ما فادته هاي الادويه. تمام. فبالتالي لازم نسوي له ريفيرال. اوكي. عندي طريقتين او عندي شقين اللي هو الدراي كف والدراي العفو الوت كف، يعني سؤال جاف سؤال رطب اللي بيبلغم. عندي الدراي كف اللي هو السؤال الجاف اليابسه قحه يعني جاف العفو السؤال الجاف او القحه اليابسه. ممكن انه يعني نقدر نعالجه انطي ادويه كف سبريزنت اللي هو عندك الانتي تيجف. تمام. وهاي المجموعه من ضمن عائله مشهوره يسمونها الاوبيويد، راح ناخذها هسه كل واحده نقسمهن ونفهمهن، اللي هو الكوداين، الفولوكوداين، الدكستروميثروفان، دوكسيدار. هنا هاي المجموعه بيها اوبيويد، يعني شوف هسه هذا من ضمن الاوبيويد، يعني يصير عليه ادمان، لذلك مرات او مو مرات انه ممنوع تنطيه. اوكي. لانه المريض يصير عندي يعني عليه ادمان. زين. هاي المجموعه بشنو يعني بشنو تتميز؟ انه هاي المجموعه تتميز انه ننطيها فقط للسعال الجاف. اوكي. مو فقط، لا امسح لي مال فقط، انه هي فعاله، تعتبر ايفكت فعاله كلش بمعالجه السعال الجاف. اوكي. من خلال شنو هنا؟ من خلال انه تقلل من الشده والمده مال الاعراض، يعني مال الكف. اوكي. هم صح الميكانيزم اوف اكشن مالتهم يعني يكون سيم مش شابه، لكن هم يختلفون بعده جوانب وهسه راح ناخذ عليها. اول شيء عندي هنا دواء الكودايين يتميز انه هو عباره عن ناتشرال ديرفايتيف اوف مورفين، يعني من مشتق من المورفين. يعني نقدر انه هذا اللي يسمونه الكودايين هو الاخ الصغير للمورفين. اوكي. شي يسبب عنده سايد افكت انه يسوي نعاس وادمان، ديبيندنس عن كونستيبيشن. تمام. وممكن انه يسبب امساك. بشكل عام ما ينصح او ما ينصح استخدامه للمرضى او لا يصرف للاطفال اللي بعمر 18 سنه فاقل الا ب بريسكريبشن، الا بوصفه طبيه. تمام. حتى الكبار يفضل ما نصرفه او تي سي، يعني ممكن المريض يسيء استخدامه. تمام. يعني شنو يسيء استخدامه؟ يعني يصير عنده ادمان. هذا النوع الاول. النوع الثاني اللي هو دواء الفولوكوداين. الفولوكوداين هو من مشتقات المورفين او مورفين، يعني من مشتقات المورفين. اوكي. او السيم. طبعا هذا الدواء يكون اقل، يعني انه يسبب نعاس بشكل قليل. تمام. هذا الدواء هم يسيء استخدامه، يعني هو احنا مثل ما قلت لكم الملاحظه الاولى انه يسيء استخدام هاي الادويه. تمام. هذا الدواء يسيء استخدامه اكثر من الكودايين. تمام. وما ينصح استخدام هذا الدواء، ما ينصح استخدامه. تمام. وهسه نعرف ليش ما ينصح استخدامه. زين. عندي الدكستروميثروفان الدوكسيدار. هذا الدواء عباره عن ايزومر اوف اوبيويد سينثيتيك. احنا مثل ما قلنا هو عباره عن اكتيف كومباوند، هو مركب فعال، يعني جاينا عباره عن برودراج. زين. هنا شنو نقصد به؟ هو عباره عن ايزومر اوف اوبيويد سينثيتيك. اوكي. زين. يكون لس سيديشن، يعني اقل، انه من ضمن السايد افكت يقلل من السيديشن، مو يقلل من السيديشن، انه هو ادراج او يعني من ضمن السايد افكت يسبب كونستيبيشن، ادراج ابيوز، يسيء استخدامه يعني ادمان، يكون لس سيديشن. تمام. وشغله يكون وين؟ شغله يكون سيلكتيف سنترال تيسيف اكشن، انتي تيسيف اكشن. زين. شنو استخدامات هذا الدواء؟ استخدامه ممنوع استخدام دواء ديكستروميثروفان، او يعني من ضمن الجنرال نوت
recommended انه ممنوع للاطفال بعمر 6 سنوات فاقل حسب منظمة الصحة العالمية. لا، حسب منظمة يعني هو FDA. اوكي، يعني لازم اكو وصفة طبية، ما ينطي يعني OTC. هاي الادوية عتها فد اشتراك عام، يعني تشترك بنقطة معينة، انه اذا اخذناها بجرعة عالية وبصورة طويلة prolonged time الها فد ريسك فاكتور. تمام، مثل ما قلنا بالبداية انه يسبب يعني ادمان. اوكي، حتى المريض مرات يموت من وراها. اوكي، تسبب ادمان. زين، شنو الميكانيزم اوف اكشن مالتهن دني؟ الميكانيزم شو راح تشتغل هاي الادويه؟ طبعا الميكانيزم العلماء يقولون انه، مو العلماء، انه المخترعين اللي يقولون انه الميكانيزم اوف اكشن مالتها هو يعني مو واضح، لكن انه ممكن انه هاي تشتغل على الريسبترات، يعني دواء انطي يشتغل على الريسبتر. تمام، و ريسبترات خاصه. هاي الريسبترات اسمها اوبيويد ريسبترز. تمام، هاي الريسبترات وين موجوده؟ موجوده بالبرين، يعني تشتغل بالسنترال. تمام، راح تتحفز هذه الريسبترات وتسبب لي يعني تسبب كف ريفلكس سبريشنز، يعني سبريشنز. تمام، يعني تمنع هذا الريفلكس كف، بالتالي راح يصير عندي هنا نمنع حصول الريفلكس ريسبونس للعضلات المساء حول الرئتين. تمام، على مود المريض تقل عنده القحة. اوكي، هاي مهمة كلش. زين، ذاكرنا ملاحظة حتى يعني أدوية عائلة الأوبيويد ممكن إنه توقف السعال، بس بشرط إنه نعطيها بجرعات قليلة، يعني إنه تسبب بلوك أو انهبيشن للكف سنتر، ويعني وما تسوي تأثير كأنالجيسك. تمام، إنه نعرف هي أوبيويد أنالجيسك. هذا الجدول خاص بالشدة والمدة مال الكف. أوكي، النوع الأول والثاني والثالث شو راح نستخدمهن؟ السايد إفكت راح ناخذهن بشكل متفرق. أول شيء عندي أشهر سايد إفكت للكودايين، خليها ببالك، هو يسبب نعاس ويسبب إمساك. أكثر شيء جاي يسبب إنه كونستيبيشن. النقطة الثانية دراج ديبيندنس، يعني شنو دراج؟ إنه أقدر يعني الدواء أدمن عليه. أوكي، إذا استخدمته لمدة طويلة. ديبريشن، ممكن يصير المريض عنده يكتئب إذا استخدمته بجرعات كبيرة. الأطفال بعمر يعني بعمر أقل من 5 سنوات يكونون معرضين إلى حالة يسمونها respiratory depressions، ممكن تؤدي إلى موت الطفل. أوكي، زين، شنو الأدوية البقية أو شنو الملاحظات البقية اللي استخدمهن، يعني اللي موجودة عندي؟ الديكستروميثروفان نتجنب استخدامه ويا الأسمة، لازم ناخذ هسترة من المريض. عندك أسمة، يعني عندك كذا ضغط ربو سكر ذني، تمام، يعني لازم تسأل عليه، فنتجنب استخدام الديكستروميثروفان. ليش؟ لأنه يزيد من تحرر مادة اسمها الهستامين من الخلايا. أوكي، ممنوع استخدمه ويا الآل أوبيويد أنالجيسك، ويا كل المسكنات، يعني مو كل المسكنات، ومن ضمنها مجموعة أدوية، حتى يعني مجموعة أدوية النفسية ممنوع استخدمه وياهن. أوكي، لأن أكو تداخل دوائي. تمام، يعني هاي الأدوية تتداخل ويا الأو اي ام، يعني المونو امين اوكسيديز انهبيتر وجماعته. تمام، يسمون حاله يسبب حاله او تداخل دوائي يسبب لحاله اسمها الهايبر بايركسيا كوما، او يسمونها السيروتونين سندروم. اوكي، الخطوه اللي بعدها انه الجرعات العاليه ممكن تسبب توكسيسيتي، يعني المريض يدخل بشنو؟ يدخل باكيوت سي ان اس ديبرجنز. اوكي، او ريسبيراتوري ديبرجن، ويصير عنده هنا كوما، غيبوبه. اوكي، زين، اذا انطيت للمريض جرعه عاليه من دواء الديكستروميثروفان، تمام، اذا انطيت المريض انطيته جرعه عاليه من دواء الديكستروميثورفان، ممكن انه يعني هذا سايد افكت، ممكن يسوي هلوسه او اضطرابات عقليه، يعني راح ياثر على الشغل. تمام،
يعني على يعني نقدر نقول انه راح يشتغل لي مثلا، راح يشتغل كانتاجونست. اوكي زين، هاي الحاله كلش مهمه. يعني نشوف يعني اذا اعطيتها بجرعه عاليه، ويفضل انه انت تعطيه بجرعات متوسطه. اوكي، ونتجنب يعني نتجنب هذين الملاحظات للاطفال الكبار لكذا الحاله. اوكي، ملاحظات عامه. زين، خلال فتره الحمل ايش انطي للمريض اذا كان عندها مثلا عندي هنا اللي دراي كف؟ استخدامه خلال فتره الحمل، دواء الكوداين يصنف كاتيجوري سي، يعني الاف دي اي وافقت عليه انه يستخدمونه للحامل كاتيجوري سي. تمام، بس لازم نتجنبه بالثلث الاول، يعني الشهر الاول والثاني والثالث والشهر السابع والثامن والتاسع، الثلث الاول والثالث. لانه ليش؟ لانه يزيد ريسك، هنا انكريز ريسك فاكتور. تمام، يعني يسبب تشوهات خلقيه. اوكي زين، هذا الكوداين. الديكستروميثروفان صنفوه هو ام كاتيجوري سي، الاف دي اي وافقت عليه. تمام، لكن هاي الدراسات تقول انه هاي دراسات ضعيفه على هذا النوع. تمام، فممكن انه هم ياثر. زين زين، اكثر شيء انطيه للمريض انه يعني خلال فتره الحمل ممكن انه انطي لوزنجس. تمام، يعني هي بالبدايه هي ما لها فعاليه علاجيه، لكن راح تصير يعني الورك از مالتها، يعني العمل مالتها راح يكون عباره عن ريبرودكتيف كوتس، يعني يقدر مثلا يبرد لهاي المنطقه اللي موجوده مثلا، او هو برودكتيف كف. تمام، يعني يحمي له هاي المنطقه. تمام، يعني الميوك انفلام، يعني الالتهاب اللي صاير بالميوكس ممبرين، فبالتالي راح تقلل من البروفي يعني فارنجيال اند ثرو اوت روتيشن، الحكه اللي صايره بالحنجره. تمام، او يعني بالبلعوم. اوكي، الديكستروميثروفان بميزه معينه، انه هو عباره عن نو كونستيبيشن، نو ادكشن، نو انالجيسك. تمام، هاي كلش مهمه. اوكي زين، يعني الادويه نقول انه بعض الادويه يعني الانتي هيستامين اللي اخذناها هنا. اوكي، الجيل الاول والثاني، من ضمنهم هاي الادويه، وتتضمن هاي الادويه. اوكي، الكلينيكال برزنتيشن لا تشوفونه، يعني هو بس قرايته عاديه. اوكي، عندي ملاحظه مهمه جدا، هاي هسه الفوق اللي عبرناها، هاي كلش مهمه. مثل ما قلنا جنرال انتي هيستامين فيرس، يعني الجيل الاول من الهستامين عنده فعاليه. اذا ترجعون على الملاحظات ذاك الفيديو، انه هو عباره عن انتي تيزف اكشن، عنده فعاليه، لقوا عنده فعاليه. تمام، من ضمن هاي الادويه اللي هو الداي دايفينهايدرامين، اللي هو او البروموثايازين، او الكلوروفينيرامين. اوكي، الالربين وجماعته. الكلينيكال برزنتيشن مال السيروتونين اخذناها. هاي هم كلش مهمه. اوكي، كسيمتومز يعني. زين، بالنسبه لها للويت كف، الويت كف السعال الرطب يعني شنو؟ يعني ببلغم. حال السعال الجاف. هم طبعا هنا ممكن انه نتيجه تحسس، يعني المريض متحسس من شيء معين. تمام، او مثلا حاله مرضيه او سبب غير معروف. تمام، فهنا لازم نركز على الاعراض الاخرى للمريض، نساله، ناخذ هيستوري من عنده ونشوف شنو عند المريض. اوكي، فمثل ما قلت لكم انه اكو مثلا المريض عنده خلينا نرجع عليه هنا. انه المريض صاير عنده مثلا القحه الجافه بانواع، يعني اللون مالتها
حسب الطبيعه يعني هنا اخذناها. اوكي، يعني حسب مده السعال ايش قد، او طبيعه السعال. اوكي، شوف هنا شو يقول انه اذا كانت بلغم، اوكي، يعني ابيض كلير ما بدون لون، فغالبا هو يعني هي مو انفكشن. اوكي، يعني هي اليرجي نقدر نقول. لكن اذا كان عندي هنا لون البلغم ملون يعني بي لون، فهي عباره عن غالبا تكون انفكشن. اوكي، فهسه هذا ما نختلف عليه. اوكي، بمجموعتين دوائيه، الميكولايتيك اللي هو الذوب للبلغم، او الاكسبكتورنت. تمام. اول شيء الميكولايتكس اللي هو البروموكسين، الاموبروكسول. تمام. وهسه راح نعرف شنو هن الادويه المذيبه للبلغم. هي مواد راح تفتت للبلغم، تمام، تكسر الروابط اللي تربطه، فبالتالي ممكن انه يسهل خروجه. زين، اكو ملاحظه صغيره، هاي الادويه ايش راح تساعد؟ راح تساعد الادويه اللي المقشعه للبلغم، تمام، بعملها، يعني سرعتها، يعني يصير عندي هذا النوع وهذا النوع يشتركون، يعني يسمونها سينرجستيك ايفكت. تمام. زين، من ضمن هاي الادويه اللي هو عندي هنا البروموهكسين. هذا البروموهكسين هو عباره عن سامي سنتيتيك كومباوند. هذا الدواء ينطي فمويا، ينطي بالفم عن طريق الفم. تمام. من اشهر الادويه استخداما هو هذا الدواء. تمام. يعني عباره عن سلفودين يسمونه. اوكي، يعني خصوصا بهاي الادويه الذوب للبلغم دائما ينطونها سلفودين. اوكي، هذا الدواء يتميز انه هو فعال ايفكت. تمام. خصوصا اذا استخدمته يعني بعد استخدامه لاكثر من ثلاث ايام. اوكي، وتعرفون انه المريض مثلا اذا قلنا ياخذ 3 مرات او 4 مرات باليوم، المريض ما يصبر. تمام، فبالتالي اذا استخدم يومين كذا ما تعطي الفعاليه المناسبه فلازم يستمر عليه. تنصح المريض يستمر عليه ويكون صبور. اوكي، زين، الجرعه يعني يستخدم بالجرعه من 4 الى 8 ملغ 3 مرات باليوم. اوكي، زين، هذا اول شيء دواء البروموهكسين سلفودين. النوع الثاني اللي هو عندك الاموبروكسول. الاموبروكسول هو عباره عن اكتيف كومبوننت، المركب او الشكل الفعال لدواء البروموهكسين. يعني من نقول انه هو عباره عن اكتيف ميتابولايت، يعني ما يحتاج ميتابوليسم، يعني يمر بعمليه ميتابوليسم ايضا كذا. اوكي، بالكبد مباشره يبدا بعمله، يعني مباشره الديوريشن اوف اكشن مالته يمتص عن طريق الفم، يعني امتصاصه يعني مو يعني امتصاصه عن طريق الفم، لا، وانما مباشره يدخل بالدم ويبدي بعمله. اوكي، زين. هذا الدواء الاموبروكسول يجي عن طريق يعني ينطي بشكل اورال فموي، وعن طريق ممكن انه يصير عندك انهاليشن بخاخ. اوكي، الجرعات اللي استخدمهن اللي هي للكبار من 60 الى 120 ملغ. الجرعه تتقسم مرتين الى 3 مرات باليوم. الاطفال اذا كان عمره من 2 الى 5 سنوات ننطي 7.5 ملغ. اوكي، 3 مرات باليوم. طبعا الاطفال بعمر 6 الى 12 سنه 15 ملغ، مرتين الى 3 باليوم. زين، وهذا الدواء عليكم تقرونه. اوكي. ثانيا عندي من ضمن اللي هو الويتس كف، من ضمن السعال الرطب يعني البلغم، اللي هو عندي الاكسبكتورنت. الاكسبكتورنت هاي ادويه مقشعه مثل ما قلنا هنا. هاي الادويه راح تفيدني. اوكي، هاي الادويه المذوبه للبلغم راح تفيدني به هنا بالمقشعه والطارده للبلغم. هي مواد تزيد من كميه افرازات الجسم المائيه. تمام، بالتالي زين ليش يعني اذا زادت افراز يعني كميه افرازات الجسم ايش راح يصير؟ راح تزداد الافرازات يعني اللي البلغم راح يزداد افراز البلغم. تمام، راح يعني اذا زاد افرازه يعني قام ينطرح. اوكي،
يعني راح تقل الشده والمده وكميته ولزوجته. تمام. زين، بشنو راح تفيدني هاي؟ يعني هاي راح تفيد انه ترطب الممرات الهوائيه. تمام. من اشهر الادويه اللي استخدمها هنا اللي هو عندك جافنسن، يسمونه الجليسيرول جاكوليت. اوكي، هذا ينطي عباره عن دواء يعني الوحيد اللي وافقت عليه الاف دي اي ينطي كاو تي سي اكسبكتورنت. اوكي، بجرعات ينطيني. تمام. الجرعه الاولى انه اذا كان البالغين يكون من 200 الى 400 ملي غرام، يعني كل 4 ساعات. اوكي، يعني تقريبا 5 مرات باليوم. اوكي، اذا تشيلدرن يعني طفل من 6 الى 12 سنه يكون 100 الى 200 ملي غرام كل 4 ساعات، ماكسيموم 1.4 يعني 1.2 غرام باليوم. اوكي، هاي الادويه مال سبكترنت. شنو عملها وشنو الادويه الدواء اللي يكون عندي يكون شائع جدا. اوكي، والمادة الجرعات كلش مهمه. زين، الميكانيزم اوف اكشن مالته شنو هو؟ اولا بالنسبه لمجموعه الميكو لايتك يعني راح ناخذها مجزئه، راح تاخذ مجزئه. الميكانيزم اوف اكشن مالته تعمل من خلال اذابه الميوكس. تمام، انه تكسره او تحط، يعني مو تكسره الميوكس، لا تكسر الاواصر المكونه اليه. تمام، يعني للميوكس تكسرهن او تحطمها، بالتالي راح نقلل من الكثافه او اللزوجه مالته، وراح نطلع خارج الجسم عن طريق السعال او يمتص من قبل الجسم. اوكي، هذا من ضمن الميكانيزم. النوع الثاني اللي هو بالنسبه لمجموعه الاكسبكتورنت، هاي تزيد افراز القصبات المائيه مثل ما قلنا فوق، تكون ووتر سكريشن، يعني بالتالي راح يصير عندي هنا الجلاند برونكيال راح تنفرز، يعني راح تفرزها وتنطلع خارج الجسم وراح تقل. شوف ايش راح يقول لك هنا، يعني راح تفيد بترطيب الممرات الهوائيه. انا من احكي لك هسه جاي احكي لك الفكره انه شلون راح يجيك الكيس بالصيدليه. تمام، وشنو الادويه اللي انطيهن كمذوب. هاي يعني احنا ننطي هاي الادويه اللي هو الذوب للبلغم، اللي شو اسمه اللي يزيد من افراز يعني شلون نقول المقشعه، ادويه مقشعه. تمام، المذيبه للبلغم، ذني كلهن ننطيهن. اوكي، لكن بنقاط معينه، مو شلون ما كان. زين، النوع الثاني هذا اللي هو عندي الاكسبكتورنت، تزيد من افرازات القصبات المائيه، القصبات الهوائيه، يعني المي اللي موجود بيها او الوتر سكريشن تزيده او تفرزه على مود يصير عندي افراز للبلغم. بمعنى انه انا جاي اقصد لك انه البلغم راح ينطرح او راح يقل. تمام، بالممرات الهوائيه. تمام، وبالتالي راح يصير عندي هنا يصير عنده يعني ينطرد خارج عن طريق السعال. اوكي، هاي كلش مهمه. زين، بالنسبه للاستخدامات، طبعا هنا انا مخليكم كم دواء معين على مود ناخذهم ونشوف ايش بيهم. طبعا الاستخدامات هنا راح تكون من الجانبين، يعني مثلا المجموعتين تستخدم بحاله الويتس، بحاله شنو هنا، بحاله عندي هنا بالويتس كف، سواء الميكولايتيك او السبكترانت نقدر نستخدمه بحاله من، بحاله المريض اذا كان عنده قحه رطبه يعني اكو بلغم. استخدامات علاج الان استايل 16، عند الان استايل 16 نقدر نستخدمه باثنينهم. هاي الادويه تستخدم فمويا او عن طريق الاي في، يعني حقن وريدي عضلي كذا. تمام، خصوصا يعني لا شوف، عندي دواء الان استايل اللي هو مال الباراسيتامول، عندك الان استايل 16. اذا المريض كان عنده تسمم بالباراسيتامول، اذا المريض عنده تسمم بالباراسيتامول نقدر نعطيه الان اي سي اللي هو الانستال 16. تمام، اذا اخذ جرعه عاليه صاير عنده اوفر دوز او ار توكسيتي. تمام، يعني اكثر من تصل 4 ملغ واكثر. اوكي،
يعني ناخذ شريط كامل 16 يعني 10 حبايات او حتى يصل الى 16 حبايه. اوكي، هاي الحاله يسمونها باراسيتامول انجوز هيباتوتوكسيتي، يسموه بالكبد، لان اكثر عضو يتاثر بجرعه الباراسيتامول هو الكبد. اوكي، صار واضح؟ زين، بمعنى انه انا انطي انتيدوت المن لسميه الباراسيتامول، هاي احنا فاهمينها، احنا هاي ماخذينها دائما، تكررت علينا حتى ثاني وثالث ورابع. تمام. زين، بقى عندي هنا المرضى اللي عندهم سيستيك فايبروسيس، هاي اريدكم تبحثون عليها. تمام. السيستيك فايبروسيس شلون اقدر استخدم السيستيك فايبروسيس؟ زين، كذلك عندي الانفرتاليتي، شلون راح يقلل؟ يعني اريدكم تبحثون على هاي، هذا من النوعين. تمام. هذا الميكانيزم او فاكشن مال الباراسيتامول، شلون راح نعطي انتيدوت. عندي السايد افكت والملاحظات العامه. السايد افكت، ادويه الميكولايتيك اللي هو المذوبه للبلغم، يستخدمونها بحذر للمرضى اللي عندهم قرحه المعده. تمام. زين، هذا هم راح اخلي لكم عليها، يعني اريدكم هم تبحثون عليها. اوكي، يعتبرونها هوم ورك. زين، عندي علاج الجافنسين. نادر ما يسوي سايد افكت، مثل عندي هنا نويزيا، فوميتنج، دراونس. تمام. يعني نقدر نقول عليه هو عباره عن ويل تولرنت. زين، بقى عندي اشهر سايد افكت لعلاج الاستايسيستين اللي هو الانتيدوت مال الباراسيتامول، اذا اعطيته عن طريق الفم واذا اعطيته عن طريق الانهاليشن. اذا عن طريق الفم وعن طريق الانهاليشن ايش راح يسبب؟ دراي ماوث، نويزيا، فوميتنج، دياريا، او عندي الان بليزنت اودور، يعني طعمه يكون لاذع. تمام. بالنسبه لي انطيته عن طريق الاستنشاق، انه سويلنج، تمام، للماوث، راني نويز، نعاس. اوكي، تشيس تايتنس. اوكي، يعني رذم. والاخطر انه يسبب برونكو كونستراكشن، كف يعني الكارديك. اوكي، هاي مهمه، اللي هو ملاحظات عامه خلال فتره الحمل. خلال فتره الحمل علاج البروموهكسين يصنفونه يعني افضل، يعني تصنيف اي افضل خيار متاح، يعني نقدر نستخدمه. اوكي، يعني كاتيجوري اي، يعني اقدر استخدمه بكاتيجوري اي خصوصا بالحمل. طبعا هاي يم طبيب، اوكي، هو اللي يحدد هذا الشيء. زين، الاستايل سيستين انتيدوت الباراسيتامول يصنف كاتيجوري بي. يعني من اقول لك كاتيجوري بي يعني اقدر اصرفه. اوكي، مع ذلك لازم يصرف الا وسط بي حتى الفوق. اوكي، الاموبروكسول اللي هو البخاخ، طبعا هذا الا بواسطه طبيه. تمام. وضروري انه نتجنبه خلال اول 3 اشهر. علاجات المونو امين كلورايد او الجافنسين، اوكي، هم يعني يصنفون كاتيجوري سي. وهذني من اقول لك ان كلهن ينصرفن بوصفات طبيه ضروري خصوصا بالحامل. اوكي، اللي تحتوي على اليود هم ممنوعه. تمام. اكو ادويه راح نتناولها اللي هي نصنفونها يعني ادويه يصنفونها الاكسبكتورنت، اللي هو عندك المونو امين اوكسيديز، المونو امين كلورايد، الصوديوم. طبعا هذا الدواء المونو امين غير مفضل للمرضى اللي يصير عندهم، غير مفضل لانه يسبب انوركسيا، فقدان شهيه، و نويزيا. تمام. بالاضافه الى ذلك اسيدوسيس للبيشنت اللي عندهم رينال فيلير. الصوديوم او البوتاسيوم ستريت او البوتاسيوم ايودايد. طبعا احنا متناولين موضوع الهايبرثايروديزم. طبعا هنا عندي اليود كلش مهم، يعني تاثيره ياثر علما على وظائف الغده الدرقيه. تمام.
وطعمه يكون مر، وممكن انه ياثر حتى على الاكني. اوكي زين. اكو ملاحظه كلش مهمه مثل ما ذكرناها هنا، انه ليش ما نقدر نستخدم ادويه الانتي تيسف بمعالجه العفو، ليش ما نقدر نستخدمها بمعالجه السعال الرطب اللي بيه بلغم؟ ليش؟ لسببين. انه السبب الاول، هاي الادويه يعني السعال الرطب، انه احنا هدفنا شنو هنا من انطي ميكولايتكس او انطي اكسبكتنت، انه انا اريد اطرح البلغم، اريد اذوبه واطرحه خارج الجسم. اوكي هاي واحده. ثانيا السبب الثاني، هذه الادويه الانتي تيسف تسبب لي احتقان، اوكي، بالممرات التنفسيه الهوائيه بالبلغم، لانه يسبب ريتينشن وبرونكيال سكريشن. بالتالي الجسم ما راح يقدر، اذا صار احتقان الجسم ما راح يقدر انه يطرح البلغم خارج الجسم. اوكي، ويعني راح نرجع من البدايه، يعني احنا ما سوينا شيء. اوكي، هذا علاج الاو تي سي شو اسمه الان استايل سيستين، الانتيدوت الباراسيتامول مبين، وكذلك الجافنسين، علاج الجافنسين هم مبين. اوكي زين. من ضمن الادويه اللي موجوده بالكف بريبريشن الديكستروميثروفان، السي دي ار، البروموهكسين اللي هو السلفودين او البايسولفون، الاموبروكسول البخاخ او يجي عباره عن تاب او سيرب، هذه هم اكو من عنده. تمام. الميوكل او الجافنسين يسمونه الميو سينكسين، العفو الميوسينكس تاب ابو 600 ملغ. هاي الادويه اللي خاصه بالكف بريبريشن اللي هو متنوع، انتي الميكولايتكس الاكسبكتورنت. اوكي، ملاحظات مهمه اذا انطيته بشكل كومباينيشن. شوف، اغلب ادويه الجهاز التنفسي بشكل عام متوفر بشكل كومباينيشن برودكت، يعني تيجي وياها اكثر من ماده يدمجونها سويه. اوكي، فانا هسه عندي مثلا هذا الميوكوسل يصنفونه يستخدم يعني مثل ما قلنا باكثر من ماده معينه، اكثر من ماده اذا تلاحظون. سعال الرطب، السي او بي دي، القصبات يعني السعال الحاد، التهاب القصبات. ما نقدر يعني المريض اذا كانت عنده حساسيه من الدواء ما نستخدمه. قرحه المعده كلش مهمه، والامعاء. هذا الدواء يداخل ويا هاي الادويه. تمام. كيتوكينازول اللي هو الانهبيشن او انديسر للسيتوكروم بي 450 وهكذا. الجرعات كلش مهمه، جرعات اللي هو انطيه مع او بدون طعام. المريض اللي اكبر من 15 سنه، اللي اكبر من 5 سنوات، اللي عمره من 2 الى 5 سنوات. تمام. وملعقه صغيره، ملعقه كبيره. اوكي. بروسبون نقدر نستخدمه بحالتين، يعني هي يعني بالسعال الجاف، سعال ببلغم. تمام. هذا شوفين كلش مهمات. التهاب الجهاز التنفسي، القصبات الهوائيه المزمن السي او بي دي. تمام. وهاي طريقه اعطائه. الزيغوف كذلك نفس الفوق. اوكي. لكن كلش مهم انه تذكر خلال فتره الحمل والرضاعه ما انطي. تمام. الرضع ما انطي الجرعات اللي موجوده. تمام. نتمنى نكون يعني وصلنا فكره لمجاميع الادويه اللي اخذناهن، شنو القحه الرطبه، يعني السعال الجاف، السعال البيبلغم. تمام. زين. بقت شغله واحده، انه يعني بس اريد اسوي فد مختصر، انه الكاف اذا كانت عندي مثلا يعني اذا جاك مريض للصيدليه عنده قحه ويريد دواء، نخلي ببالنا انه نسال هاي الاسئله: القحه جافه يابسه لو بيها يعني لو رطبه؟ عمرك ايش قد؟ العمر المريض كلش مهم تسال عليه. التدخين، الامراض المزمنه، ربو، سكر، ضغط. تمام.
يعني مثل ما قلنا العمر كلش ضروري، لون البلغم ضروري. هسه راح نعرف لون البلغم اذا كان لونه ابيض اخذناها بالبدايه يعني كلير، يعني يدل على تحسس او ما عنده انفكشن. البقيه اذا لونه اخضر اصفر اسود هذا عباره عن انفكشن اكو. تمام. وننطي هذين الادويه المذوبه للبلغم وغيرها. تمام. اخر شيء كلش مهم انه تسال المريضه انت حامل لو مرضع، وهذا هسه اللي ذكرناه. شوف هسه الزيكوف ما ينطي، الزيكوف ما ينطي خلال فتره الحمل والرضاعه، والرضع ما ننطيه. اتمنى تكون واضحه عندكم الكف. اوكي. وان شاء الله تبقى عندنا السي او بي، الاسمه والسي او بي انزلها على شكل فويزات على مود نبدي بالفويزات، لان شويه احنا جاي نتاخر بسالفه الفيديوهات. و بالتوفيق ان شاء الله.